يا احبابي للخاطر ما بقات بنام، قربت الساعة لنقى الغفلان، قربت الساعة والحل ضاق بينا، كي الموت على غفلة تاتي الإنسان، لا تدير على الدنيا الفانية غبينا، طيحت من يسعفها في صفود نيران. ولا تدير على الدنيا الفانية غبينا، طيحت من يسعفها في صفود نيران، اشحال طحنا من طيحة في بيار رحنا، يا معمدين على الزنا ونبغوا العصيان، واليوم نحمد ربنا الشكر وسلكنا، الله يعفو من ذي الجري أسرى اللي كان. اليوم نحمد ربنا الشكر وسلكنا، الله يعفو من ذي الجري أسرى اللي كان، لو كان تقرأ صورة فما غرقنا، يا مخالفين على الآية ونبي العدنان، ما خدمنا شي ربي كيما وصانا، كي تقابل لا من تزهد بات فرحان، كون تعلم ما راه يرجع حساب فينا، ما يسلك ميد المولى لا الغفران. كنت علم ما راه يرجع حساب فينا، ما يسلك ميد المولى لا الغفران، لا صلاة الخمسة المفروضة علينا، لا زكاة نأدوها لا صوم رمضان، نحوسوا للسيانة تركوا الحسنة، ما نسقسوا طلبة اللي يفتوا القرآن، في حزاب الستين يفسروا المعنى، قاريين السنة يحفظوا الفرقان، كان في الشريعة نطلقوا لسانا، يا بلا الحافة سجو الجسد عريان. كان في الشريعة نطلقوا لسانا، يا بلا الحافة سجو الجسد عريان، يا الغافل استيقظ وانسى غلينا، لا تعلم بنتك تمشي قبل العيان، لا تسلك بنساهم يعشوا علينا، ينكرونا ويقولوا خليك مفلان، كان قلت الخطا في ذي تسامحونا، راه فايض قلبه عمر ولد مقران. الله يرحمك يا الحاج عمر بن مقراني، في خاطر ولدك الحاج بن ناصر وحبيبك الحاج محمد طاباش وغاشي الاسماق، خاطر حبيبي عبد القادر بوسنه وحبابنا اللي يحبونا. فرنسا اللي خلت الطب في عربنا، تكشفت الحجبة وانطلقوا النسوان، يا معمرين الشارع زينة قبل شينق، والنهود عرايا ومخالفين الالوان، يا محرقسين الحاجب ويشبحوا الخانق، والعيون اذا غمزوا طيحوا الثعبان، والبدن يفحفح بروايحو علينا، مركب القعدة زوج شبار كتان، تاركين المد ويقولوا سلمنا، ولا فرايض لا سنة وين هو الإيمان. دير رايك غفلي وغدوة استنى، يقابلوك فعالك ينصبوا الميزان، لاهيين مع الطاسة في الكانتينة، أو زيد سربي واعطي للحاضرين كيسان، لا يروح المرتو تضربوا فلانا، وين كنت تقول له تسكر يا الطحان، نهار يخلص شهري تدلو القمنان، تشدهم له وتقول له خصنا القضيان. يدخل الشهر تدلو القمنا، تشدهم له وتقول له خصنا القضيان، تروح تقضي وتقول له انت يا استنى، تبات وتظل تحوس وتجيه سكران، نهار تخل الشهر تدلو القمنا، تشدهم له وتقول له خصنا القضيان.